Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je vais faire une vidéo sur l'orientation pour la filière pharmacie. Donc, la filière pharmacie, la faculté de médecine de pharmacie Casablanca, c'est un établissement qui est public. La pharmacie privée, Majid Clara, je pense que c'est l'UM6. Donc, أول حاجة هي qu'est-ce que vous savez à propos de la filière pharmacie, les métiers qu'on peut faire en tant que pharmacien, ou je vais parler à propos du concours, ou je pense que des matières qui peuvent vous intéresser sur la filière pharmacie. Donc, à propos de la formation pharmacie au Maroc, c'était la FMPR, donc la faculté de médecine pharmacie à Rabat. Ensuite, c'était à la faculté de médecine pharmacie Casablanca, mais c'était juste donc كنتي كدير واحد 2 ans في la faculté de sciences كتاخد طون دوغ عاد tu peux intégrer la faculté de pharmacie. ولكن depuis 2018 رجع يمكن لك تدخل من الباك. دونك حنايا maintenant c'est deux promotions اللي دخلوا من الباك. كانت بروموسيون ديالنا وبروموسيون ديال هاد العام. دونك لا بروموسيون ديال 2020 غتكون لا troisième بروموسيون اللي غتدخل ل FMPC. bien sûr كاينه في l'UIAS في رابط و l'UM6 في كازا. ولكن l'UIAS و l'UM6 c'est des établissements privés. دونك قبل ما نهضر على الكونكور نهضر على حاجه مهمه هي البكالوريا. المهم بور الناس ديال سيزيام بيان بور الناس ديال الباك سي بحال جو دوني ان كونساي هو راه تركز على السيزيام ديالك مزيان تركز على الباك ديالك مزيان حيت لو بروبليم سي كو لو كونكور ملي كيدوز حتى لمي جوان انت كتكمل البكالوريا ديالك في في مي موتيس او بيان في الاول ديال موتيس كتكمل الباك ديالك ولي ريزولطا ما كيخرجوش حتى الاخر ديال الموتيس. دونك الا بقيتي تسنيتي حتى يخرج لو ريزولطا ومورا ما كيخرجوا لو ريزولطا كتبقى واحد السيمانه عاد كيخرجوا لي سوي ديال كل فاك او بيان كل ايتابليسمون. الا بقيتي حتى استنيتي حتى يخرج لو سوي ما غاديش يكون عندك الوقت باش بريباري الكونكور. لا بريباراسيون الكونكور سي تري اسونسيال حيت باغ اكزومبل بور الناس اللي كيقراو بي سي في الكونكور ديال اس في تي كاينه ليمونولوجي والناس اللي قارين بي سي ما دايرينش ليمونولوجي. باغ كونطخ الناس اللي دايرين فيليير اس في تي قارين ليمونولوجي. بور الناس اللي دايرين فيليير اس في تي كاين حاجات في الماط ما قارينهمش وحتى في الفيزيك وخصهم ضروري يتبازاو فيهم. بور الناس اللي دايرين سيونس مات راه ما قارينش بزاف الحاجات في اس في تي ما قارينش لا ريسبيراسيون ما قارينش حتى هما قارين جينيتيك. دونك ضروري بريباراسيون كونكور ضروريه بزاف. يمكن لكم تحطوها في ليطابيسمون ديالكم جو بونس ويمكن لكم كاع تقلبوا عليهم زعما كاينين باغ انترنيت دي سيت بريباراسيون دو كونكور. ما بيرسونيلمون درتها في كازا حيت المحمديه بوغ لو كونكور ديال الميديسين. المهم حيت عارفه كاين لي انتريسي بلا فيليير ميديسين وماشي بلا فارماسي. جو بو با دوني بوكو دانفورماسيون ولكن غنحاول ما امكن نقول لكم شنو عارفه. بعدا بوغ كونكور فارماسي عندكم اون بروف دو مات اللي فيها 30 مينوت. لي زيبروف كاملين فيهم كوفيسيون 1 سواء في ميديسين ولا فارماسي. اون بروف de physique, une épreuve chimie, une épreuve SVT, une épreuve français. Français c'est un bonus كاين في الفارماسي ما كاينش كاع في كونكور ديال ميديسين ولا في كونكور ديال دانتير. بالنسبه للمات فيزيك وشيمي يمكن لكم كروك يعني دي كيسيون بحال داكشي ديال الباك لي دوزتو كيعطيوك اون كيسيون وخصك تجاوب باغ ريداكسيون ou bien c'est un QCM donc question choix multiple. Pour les VT c'est toujours question choix multiple. Au français c'est très simple كيعطيوك un petit texte désolé كيعطيوك un petit texte وكيسولينيو لك على ديمو وكيعطيوك في الكيسيون عطيني الترجمه ديال هادي ولا عطيني الكلمه اللي هي اقرب لهادي. دونك فهمتي سي بيغمون دي سينونيم ولا ترادكسيون. لي كونكور كاينين بدو لونغ يمكن لك تختاري اما بالفرنسي اما بالعرب. دونك ماشي مشكل الا عندك ان باك كي بيلانغ او بيوف سي با بروبليم. بالنسبه لهادشي سي فيزابل في كلشي حتى في ميديسين جينيرال اكسبت فرنسي ما كايناش
pour dentaire c'est autre chose. Pour dentaire عندك maths, physique, chimie, SVT, c'est des questions à choix simple. عندك une seule réponse juste ou c'est pas système canadien. Pour les seuils مهم انا باش نعطيكم فكره عامه على لي سeuils. مؤخرا لي سeuils ديال الميديسين بداو كيطيحوا. جو بونس العام اللي دخلت فيه انا كانت 15.80، هاد العام هذا كانت 14 شي حاجه جو بونس والله ما عرفت. ولكن بوغ فارماسي العام اللي دخلت فيه انا حنايا كنا اول بروموسيون دخلت من الوقت سيتي 16.95. هاد العام هادي كانت 17.24 بيان شي حاجه بحال هكا جو تري بيان. دونك فهمتي هكا داكشي كنقول لك ركز على الباك ديالك، حيت انا الا حسيت راسي خدمت الباك ديالي مزيان غادي نقدر فهمتي نمشي نبريباري كونكور. هي فهمتي كاين دائما دي بوسيبيليتي، ولكن عقل نخلي لي بوسيبيليتي ديال اني ما نجيبش مزيان قدر الله الله يحفظ تكون قليله بزاف. بوغ الناس السيزيام المهم بعدا نصيحه هي خدم السيزيام ديالك مزيان، حيت كل ما جبت مزيان السيزيام كل ما غنرتاح في الباك. بوركوا؟ حيت كيفاش كتحسب السوي ديالك ديال ميديسين، كيفاش كتحسب كيفاش تدخل ميديسين؟ عندك 25% المهم ميديسين دونتير جينيرال وفارماسي، 25% ديال الجهوي و75% ديال الوطني. انا الا جبت مزيان في السيزيام ما غنبقاش مقاتله باش انني نعوض على داكشي اللي ما جبتش مزيان في السيزيام في الباك. باغ اكزومبل سي نابورت كوا جبت 10 في السيزيام وخصني ما امكن نجيب السوي ديال الميديسين اللي غيكون جو سي با جو دي نابورت كوا 17. فهمتي غنبقى مقاتله في الباقي نحاول ما امكن نجيب 18 اولا 19 ولا شي حاجه عاليه باش نطلع شويه السوي ديالي. دونك انا الا جبت مزيان في السيزيام ديالي وجبت مزيان في الباك ديالي راه فهمتي داكشي غيجيك مزيان. دونك فهمتي انه جو دي ساعي باش تمشي مرتاح في الكورسوس ديالك، ما تبقاش مزير مونطالمون. والكونكور فهمتي النصيحه ما تفكرش فيه من دابا، هو مزيان تكون عارف شنو خصك من دابا باش ما تضيعش. ولكن ما بقاش انا فوكاليزي جوست خصني ندخل الميديسين اولا خصني ندخل الفارماسي اولا خصني ندخل الدونتير ولا جو سي با لينا ولا ما عرفت شنو. فهمتي تبقى تقول خصني ندخل لا وكتنسى الباك ديالك اللي هو اهم حاجه. فهمتي نقدر نكون عندي كفاءه باش نجيب كونكور ولكن ما جبتش الباك ديالي حيت بقيت ملهي معاه. وحاجه اخرى اللي مهمه بزاف، عرفتش انا بغيت ميديسين ما كاينش انا غندفع غير الميديسين، ندفع لكلشي كلشي. حيت الا كتب ما جبتيش ميديسين شنو غتبقى جالس في الارض ما تعدل والو عام كامل تسنى حتى العام اللي ماجي عاد تدفع عاود الميديسين سي با فيزابل. فهمتي كيفاش؟ وشي مرات فهمتي كيكونوا لي ليست داطونط بعدا في هذيك. باغ اكزومبل انا دوزت الكونكور ديال ميديسين دونتير ميديسين جينيرال فارماسي ديال لينا ديال لينسا ديال لينسام و ما جبتش ميديسين. جيت في ليست داطونط في فارماسي، جيت في ليست داطونط في دونتير، جبت لينا وجبت لينسا. نسا ما كنتش باغاها دونك كنت كنقول غنمشي لينا اولا لي فيستي. فهمتي حيتش حتى انا فهمتي كنت كنقول غندخل الفارماسي من الدوز حيت بنت لي راسي ما غاديش نجيب فارماسي. كنت في ليست داطونط بعيده شويه واخا داكشي عيطوا لينا في ليست داطونط مشينا غنتسناو على ليست داطونط. انا بعدا ما كنتش كنتسنى راسي كاع نجيب لابيل، كنت واقيلا 100 وشي حاجه في ليست داطونط. قلت والو ما غاديش نجيبها ما فيهاش. وفي الاخر صدقوا بزاف الناس ما جاوش حيت كانوا باغيين ميتين وقلبوها ميتين. وجيت في ليست داطونط ديال الفارماسي وتختاريت الحمد لله. حنا كنقراو دابا واخا المزاج ولكن فهمتي زعما دفع لكلشي بس حتى الا ما جاك شي حاجه ما غاديش تصدم بيان. فهمتي غتجبر ما تعدل. نفترض انني ما جبتش هادشي كاع كنت غنمشي ندير لينا. ها انا عام قريت فيه لينا غادي نعاود ندوز هاد الصيف الكونكور ديالي بميديسين اولا فارماسي اولا دونتير بور لا دوزيام فوا. على الاقل حتى الا ما جبتوش عاوتاني راه ان ديك العام راني ضمنت راسي في واحد القنيت اللي هو لينا. ومن الفوق ديك العام ما دوزتوش انا عي جالسه قريت الماط قريت بزاف ديال الحاجات و لايك ما نسيتش داكشي اللي قريت. دونك فهمتي ما غاديش نضطر نعاود نبريباري كونكور اولا انا نسيت كلشي على داكشي اللي درت. دونك المهم هادو ادفايسز ديالي المهم بون شونس بور تو الموند. وفهمتي كنتمنى بزاف نلقاكم معنا في لافاك وقبل هادشي كامل تكونوا مرتاحين في الكورسوس ديالكم اون جينيرال سواء كنتو في الباك اولا في السيزيام ولا حتى في السانكيام اولا كنتو في اون ايكول اخرى.
الله يريحكم، الله يريح لكم البال وصافي. دونك الكورسوس ديال الفارماسي بزاف الناس كيتخدموا فيه، حيت شويه طويل بحال ديال الميديسين. دونك عندك 7 اني تقريبا بحال الميديسين عندهم 7 اني و 8 اني ديال سوتنونس. هنايا 6 اني 7 اني دو سوتنونس. دونك كما قلت عندكم اون بري سيليكسيون اللي هي سي بلس ان كونكور اللي كيدار مورا ما كتشدوا البكالوريا ديالكم وكتطلعوا في لي ليست ديال اللي يمكن لهم يدخلوا للكونكور. لا دوزيام اني ولا بروميير اني و دوزيام اني فارماسي سو سون دي اني باز كتعلموا فيهم لي سيونس فوندامونتال. troisième année quatrième année كتعلموا سكي فريمون فارماسي، داكشي اللي متعلق فارماسي بروفونديمون. à la fin de la deuxième année, on a un stage. À la fin de la quatrième année, il y a un stage. Deuxième année, je pense que c'est un stage à l'officine. Quatrième année, la fin, c'est un stage en laboratoire. في cinquième année عندك مثلا الصباحات كتقرا العشية عندك دي ستاج كتمشي لوبيتال كتمشي سي اش او باش كدير ستاج. سيزيام اني سي اون اني اللي هي 100% ستاج. المهم هادشي كامل غيهضروا لكم عليهم ملي غتدخلوا، ما فهمتش المعلومات ديالي صعاب شويه في النطاق يا ربي والدي. دونك لي ميتي ديال لي فارماسيان، واحد الحاجه مهم هي ان الفارماسيان دوفيسين اللي هو اونتر بارونتيز مول الفارماسيان اللي حداكم ولا اللي حداك اللي كتعيطوا له هذاك اللي كيبيع الدواء. واهم حاجه ماشي غير كيبيع الدواء، هما كيكونوا مع دي زاسيستون ديالهم. الغلط الكبير هو ان المولين لي فارماسي ما كيكونوش كاين لي فارماسيان ريسبونسابل ما كيكونوش كاينين في لي زوفيسين ديالهم. ولكن اهم حاجه هو ان هاد لوفيسين هادي ماشي الحاجه الوحيده اللي كاينه في فارماسي. كاينه الفارماسي اندستريال تو سكي صناعه ديال الادويه، سواء كنتي في جو سي با حيت كاين فيها ان كوتي ادمينستراتيف و ان كوتي براتيك. كوتي ادمينستراتيف كتكون فورماسيون ريسبونسابل ولا الشيف ديال ديك الفولي ديال لاندستري يو هاندل اي حاجه اللي هي اوراق. وكاين الفولي طبيعه الحال اللي هو كونترول دو كاليتي كونترول حيت على شاك ايتاب ديال لا فابريكاسيون ديال ان ميديكامون كاين دي كونترول بزاف ديال لي كونترول. وكاين فارماسيان بيولوجيست. فارماسيان بيولوجيست هي اللابوراتوار ديال لي زاناليز. كتمشي كيقول لك الطبيب دير لي تحاليل ديال الدم، سي ان فارماسيان بيولوجيست مول لابوراتوار. المهم بعدا فارماسيون دوفيسين كتسالي ديك 6 سنين ديالك، المهم 7 سنين اونتر بارونتيز حيت العام السابع سي اون سوتنونس دو تيز. كتحل الفارماسي ديالك صافي. pharmacie industrielle, je pense que c'est 5 années de spécialité. Pharmacien biologiste, tu as besoin de 4 années de spécialité en biologie. Pharmacien clinicien hospitalier, je sais pas vraiment شحال من année, mais المهم à part l'officine هادشي كامل c'est des spécialités. عندك pharmacien clinicien hospitalier كيخدموا في لي سي اش او في لي زوبيتو في لي كلينيك. كاينه لاندستري اغرواليمونتير و كوسميتولوجي يعني تو سكي كوسميتيك. المهم جو سولين البنات والخطوط. المهم كاين الذكورات حتى هما كيبغيو يعجلوها مي جو سي كو البنات كيعجبهم. كاينه فورماسيون فارماكولوج اي توكسيكولوج. سي كوا بعدا لا فارماكولوجي توكسيكولوجي؟ باغ اكزومبل عندي ان ميديكامون يلاه خرج. كيفاش كنخرجوا ان ميديكامون؟ المهم كاين في لو فولي اندستريال بعدا حاجه مهمه. كاين لو فولي ريشيرش ديفلوبمون، سي فهمتي بغيت نختار دواء جديد اولا بغيت نبدل لا فورم ديال الدواء جديد سي لا ريشيرش. ولكن لا ريشيرش ما كاينش في المغرب. بغيتي لا ريشيرش كاينه بالمرتبه الاولى يو اس اي المان و يو كي، هادو هما الدول اللي مزيانه في لا ريشيرش. بوغ لو ماروك عندنا الديفلوبمون اللي هو تري سوفيستيكي، زعما عندنا مزيان الديفلوبمون في المغرب غادي مزيان. سي كو بعدا الديفلوبمون هي باغ اكزومبل جو دي نيمبورط كوا عندي بارونتال كومبريمي افيرفيسون اللي كيفشفش في الماء. هذاك بغيت انا اون فورم اخرى، بغيتو باغ اكزومبل قويلبات، كيفاش غنخلي هذاك اللي هو كومبريمي افيرفيسون نبدلو للسوبوزيتوار؟ هذيك هي لو ديفلوبمون، كتبدلي لا فورم ديالو.
المهم علينا باش نرجع فارماسيان فارماكولوج توكسيكولوج. هي باغ اكزومبل خرج لي ان دواء جديد في المارشي، واحد دواء اكس. بطبيعه الحال اي دواء قبل ما يتطلق في المارشي كنديروا عليه دي زيسي اللي هما بري كلينيك، كنجربوهم في الحيوانات موراها كنجربوهم في بنادم. كنجربوهم في بنادم كنوتيو دي زيفي انديزيرابل. هاد دي زيفي انديزيرابل هادو هما اللي كيتقيدوا في لا نوتيس. كاين حيت دابا انا في لي زيسي كلينيك ديالي ملي جربت على الناس لحد جربت على واحد جو دي نابورت كوا 5000 على الاكثر. ميم اللي كنطلقوا في المارشي اللي كنطلقوا في الموند اونتي كاع نقول غير في المغرب كامل، واش 5000 هي 30 مليون؟ نو، كيخرجوا لي دي زيفي انديزيرابل جداد، دي كا جداد. دونك مثلا عندي واحد لو باسيون اللي دا الدواء د النوتيس ديال الدواء كتب لي زيفي انديزيرابل هما حريق الراس، حريق ديال المعده، صافي. عندي واحد لو باسيون كيشرب هاد الدواء هذا كيحس ماشي بحريق الراس ماشي بحريق المعده، كيحس بلي ديما كيجيه النعاس. شنو غيعدل هاد الباسيون هذا؟ غادي يعيط على الطبيب ويقول له حقا هاد الدواء هذا كيجيب لي النعاس. هاد الطبيب ديالو كيسجلها، واذا هاد بزاف ديال الناس عيطوا لهاد الطبيب ولا اطباء اخرين اللي هما عطاوهم نفس الدواء وكاملين بيهم كيسجلوا النعاس، دونك هاد الاطباء هادو كيدفعوا واحد الدوموند للانستيتو باستور. الانستيتو باستور كاين في كازا، سي د فارماكولوجي. كيقولوا لهم حقا هاد الدواء هذا سجلنا فيه واحد اللي فيه انديزيرابل ما كاينش في النوتيس. الانستيتو باستور كيدير لي ريشيرش ديالو و باش كيزيد لي زيفي انديزيرابل اخرين اللي جداد، حيت يمكن ماشي على ديك النعاس اللي كاين لي زيفي انديزيرابل اخرين ولكن ما تسجلوش. دونك كنسجلوا لي زيفي انديزيرابل جداد في لا نوتيس، واذا كانوا دي زيفي انديزيرابل اللي هما كيبريزونطيو ان دونجي كبر من المنافع ديال الدواء كيتوتيرا من المارشي. بور لا توكسيكولوجي اي حاجه اللي هي انتوكسيكاسيون سواء كانت سنيك بايت او لا انتوكسيكاسيون اليمونتير، انتوكسيكاسيون كاين بالدواء، حيت وصافي كاين الناس كينتحروا بالدوايات بزاف. دونك التوكسيكولوجي دخل فيها كلشي اللي هي انتوكسيكاسيون. المهم اون بغيف هادو هما لي ميتي لي فارماسيون اللي كاينين. كاين دي سو كلاس الا بغيتي تقول هادشي كامل بطبيعة الحال غتعرفوكم بيرسونيلمون. فهمتي اش غنقولك؟ فيغ ا ميزور حيت حتى في الميديسين كاين بزاف ديال لي سبيسياليتي و اش غنقولك فيغ ا ميزور نتينا كتقرا عاد كتكتشف شنو كيعجبك بصح، شنو بغيتي تختار في داكشي كامل. حيت دابا نتينا ملي كتكون في الباك او السيتي وكتقول مثلا جو دي نابورت بغيت نكون نورولوج، بعد كتدخل الميديسين وكتلقى بلي جو سي با باغ اكزومبل التوب ديجيستيف تانتيريس بلوس كو لا نورولوجي كموديول او لك اي حاجه. دونك خاطر في الاخر تقلبها غاسترو. دونك كيما غنرجع نأكد عليها، ركز على السيزيام ديالك، ركز على الباك ديالك، ما تخافش من لي ميتي حيتاش فيغ ميزور نتينا في الكورسوس ديالك عاد غتعرف على شنو كيعجبك بصح اولا غير. وحتى فهمتي حتى الا كنتي عارف شنو خصك من دابا هما غيزيدوا يشرحوا لك كلشي، ولي بروفيسور سون تري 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 زين وظريفين بزاف، زعما اي حاجه بغيتيها غيتناقشوا معاك فيها وكلشي. نسيت واحد الحاجه، في لا فارماسي كيهزوا 50، جو سي با صراحه شحال من واحد كيدفع الكونكور، ولكن كيهزوا 50 واحد. بينما الميديسين سا ديبون. العام اللي دخلت فيه انا هزوا 430، هذا العام هذا هزوا تقريبا 500. دونك كيزيدوا في لو نومبر ديال لي بلاص. دونك c'est tout ça, je pense que j'ai dit tout. Et merci beaucoup, bon courage. وأهم من هادشي كامل، أهم من الباك، أهم من السيزيام، أهم من الكونكور، أهم من هادشي كامل، خليك في الدار وتهلا في راسك. وما تنساش بلي راه ما كاينش انتي، راه كاين عائلتك، كاين الناس اللي كتبغي، كاين الناس اللي كيبغيوك، كاين صحابك. فهمتي، خلي يدك في الصبر. المهم اجراء السلامه كلشي كيعرفهم. هو فهمتي ما تستهزئش بهذا الموقف هذا اولا فهمتي تقول نبروبا لي شوز على لي جا تقول احقا راه سي دي نابورت كوا، انا ما كنخدش يدي ما يوقع لي والو. واحد اللهم ياخذ الاحتياطات ديالو وغيكون معكم. اي سو فوزافي دي كيسيون ها هو الايميل ديالي هنايا،
سواء على ميديسين او لا فارماسي جو بو vous renseigner على شي واحد على لا ميديسين يقول لكم شي حاجه، حيت انا جو سي با واش غيكون اون بريزونطاسيون على لا ميديسين او با. ومهم خليتكم في الراحه، شكرا بزاف حيت سمعتولي، et encore une fois bon courage.